تمني. جبنا تقرير بيه. لك مبادئ رحمة على والديك. شو اللي ركنه؟ درهم. رحمة على والديك بس على حاجة. شوف حاجيت انت. اوقف هذا صار هذا. شو وين بك شريط؟ هذا زين، هذا المية. سيدي. هذا الحب كان بجيبك؟ سيدي هن جابوا عندنا الظهر وما صار علينا. من جاب لك اياه هذا الحب هني؟ هشام والشرقاء والشرقاء. يعني هشام او الشرقاء جاب لكم اياه. زين، ليش ما جابه غيركم؟ لو ما انتم وصينه؟ ليش ما جاب لي الي طالع الحماية؟ النقيب زبيد، الوزير قيصر. ها؟ شلون؟ صحيح عشان شيء لك. زين هذا هشام يجيب لكم كحاب اخواته اليك؟ العروة. شنو؟ ها؟ سوى؟ لا بس هو بيت مالك والي. زين انت سيدي من قصر ويا قول له عشان طقع ولا شلون؟ هي اخذ صور ولا شنو يعني اخذ صور؟ زين هو يعرف اخواته يعني يعرف اخواته ابو زياد خسروا وياه؟ هو قريب شنو هو؟ مش ما ادري جايبك على القريب. هو يجيبك على يطلب سلم على العمل ان شاء الله ويشي. وين هو بيته؟ بشرق مو فرح ثالث. سيدي مدني هذا مو؟ ايه المدني اللي يعبر من ايه. لا لا مو بلا هو تعال كنت من أوض. ها؟ ضبط وانا في شرقاط. مو؟ لا. هم يروح وياهم هم يعرض عليها؟ شفت هناك يمها؟ لا اسد. ها؟ يا بس مو يوم عليه ولا في البصرة. شلون؟ بس روح البصرة قال له مساعي ولا صار في البصرة. ها؟ من البصرة؟ الحاج. طلع جيك طلع جيك من جيبك. طلع جيك لا تنسى روحك. لا خليه عادي. خليه براحتك. زين الشكلات شو يسوي لكم؟ حتى يقببها. ايش كلمة هذا الشيء؟ عايز بطقع عسولي. والله سيدي كم حبه يشرب مي من هذا؟ الشريط سيد هذا بالسيارة اخذها. ها؟ ولا واحدة. زين. حمد. اقول لك مي. يا سيدي. احكي له الصدق واحكي لكم والله. يا عمي اقول له احكوا لي، يقول سيدي احنا طاق ارواحنا مثلا او من ضايجين ومن نشرب هاي الحبايه نرتاح. ليش؟ او ما عندنا هذا زين حتى انا اقول لي والله انتم حقكم. زين قولوا لي لا ما ما اشربوا اشرب اشرب اشرب. قل لي بس قل لي انتم ليش سويتوا هذا العمل؟ قول احنا نتكلم ما في شيء. يعني هسه انا على سبيل المثال من عند اشرب شيء زين ما حد يكعني. اضوج وشابت يعني من خوالي يعزموني هذا خوال احنا بعهد الرسول راسا بالصورة القصاص والصون ايده لو حقي. ايه فانت قل لي والله عندي قلت لك يا انا ولا تدري بيا كل زين. اي واحد يسوي له سالفة قبل. انت صريح. لا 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 بس حبوب صريح عليه بس حبوب ما اتمنى. والحسين شهيد هذا يا ما تدخل من صايب ابو الحبوب شو هذا جبتها طالب. هم ما يعرف حساسية يقول لها كم سنة. من جاب لك اياها هو الحبوب؟ هذا ابن العريضة. فاليوم هذا فاليوم. من هو جاب لك اياها؟ ابن العريضة. ابن القحبه وهذا ايش هذا شو باشا جبنا وشوف. ايش قلتوا له؟ شو قلنا له؟ ايش قلتوا له؟ هو يعني هي جاب لكم يحذفون عليكم شيء؟ لا ما وصل. وين توصلتوا؟ وين وصل عمنا؟ لا عاد من هو جاب؟ ويش قال ايش وين وديت ايش قال؟ راح اجيب لكم وياي. جيب له. ما ادري. زين ما ادري ما هذا. لا خلي يجيبوا وياي ما ما اقول لك. هم شلون عاد شلون يصيدوكم؟ يذبحوكم شغله. يصيدك يقول لك تعال الشرقاط عندي اختي يمي تعال خذها. تروح هناك يطقك طلقتين ويذبحك قلت لكم. الله اكبر. اي لا شنو؟ هذا راسي كذا ينقل له ليش ما تجي اول حين نجيك يقول ايوه اسمع مغلى رجال مال. قول له خاف جيبها هناك يمكن بالمقلع على الدوبه وفضها. مو احسن؟ ماشي.